السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ كلامنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اليوم السبت البطلك دينار، عندنا التجمع في شهر رمضان، كل يوم سبت نتجمع العائلات العربية والإسلامية في المسجد. هاي دكتور توقير، هاي شوربة عدس، هاي دكتور توقير، أخونا فاتح من الناس اللي بيديروا بالهم على الإفطار الجماعي. فيصل، عبد الباسط، باسط قاعد بوكل باسط ما شاء الله، مثل بالاكل ما شاء الله. فيصل ما شاء الله، هلا والله. باسط هذول هنا بيعطوا للناس ما شاء الله، شايفين الاكل، اللهم صل على سيدنا محمد، الاكل كثير. هذا قسم للرجال طبعا لوراء، وفي تحت الهين تحت، شايفينه كيف؟ تحت الطاولات. هاي امامنا الغالي ما شاء الله عليه، امامنا. What is it? That's also not chicken. ما شاء الله امامنا بيعطي بالعدل ما شاء الله عليه. But it's marinated differently, yeah? طيب جاي ما شاء الله. The red one? That's like tikka, right? اخونا من مصر احمد، انت من فين من مصر يا احمد؟ من الحسين. والنعم يا احمد، الله يحفظك. عبد الله الصوص من فلسطين، من وين يا عبد الله؟ هلا الله يحفظك، من وين فلسطين؟ شمال غرب القدس. ما شاء الله والنعم والله، الله يحفظكم يا رب، يحفظكم عائلة يا رب. اخواننا من تركيا، you're from تركيا ما شاء الله، والله ما شاء الله، اهلا وسهلا. Where from تركيا؟ From Turkey, Kahramanmaraş. كهرمان-مراش ما شاء الله. وهي شباب من فلسطين والأردن. من وين؟ من الأردن ها؟ أنا أصلي فلسطيني من القدس. والنعم والنعم فيكم حبايبي حبايبي. أخونا ما حكيت لكم قبل من لبنان. من هلا وعليكم السلام، هلا والله، هلا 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 ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد. شايفين الجال. اهلا اهلا احلى ناس مصر ما شاء الله، عالم عرب مصر واهل مصر ما شاء الله ما شاء الله، منورين يا شباب ما شاء الله، منور الله يحفظك ما شاء الله. من المملكة من السعودية ما شاء الله عليه. صالح من وين من المملكة؟ الرياض. والرياض والنعم فيك يا صالح، الله يحفظك خليني اياك. امجد امجد ده رد زيوت اجدع الناس الله يحفظكم ما شاء الله. اللهم صل. نعيم من باكستان، هل دكتور كيف حالك؟ How are you? ما شاء الله، good to see you guys ما شاء الله. الشباب من افغانستان ما شاء الله، اهلا وسهلا ما شاء الله. هاي شباب الطابور ما شاء الله. هاي شيخنا من تونس ما شاء الله عليه، مهندس من اذكى الشخصيات يحسبها والله حسيبها. واخونا how are you brother, how you doing? ما شاء الله رجل مهندس مقدم على دكتوراه، ذكي جدا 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 ما شاء الله عليه. الله يحفظك، حفظك الله شيخنا صدام ما شاء الله، صدام القفص. صدام ايش ما شاء الله صدام؟ نعم. شو صار اسمك صدام ايش؟ القفص. القفص من وين من تونس؟ من بنزرت. ما شاء الله عليكم، الله يحفظ تونس واهلها ما شاء الله. شباب من ايران، اللهم صل على سيدنا محمد، ومن لبنان. والله العدد كثير طيب وجميل جدا، وفي هنا اطفال كمان. احنا نعطيكم صوره مبسطه. هاي اخونا عرفات ما شاء الله، عرفات دائما بوكل اخر واحد. عرفات من وين انت من فلسطين يا عرفات؟ من قريوت، من قريوت فلسطين. الله ينعم عليك، الله النعم والله. مين تحت؟ انا اصلي من الشانزليزيه من باريس. اصله فرنسي، مبين عليك عرفات، مبين مبين ما شاء الله. فالعدد جدا طيب. سعيد، I did, sure, سعيد, I did. Who are one, you, the main person in my YouTube channel. Saeed, where are you from originally? Where are you from originally? I mean, here, which, Florida, huh? Which part of Florida? Jacksonville. Jacksonville. Oh, okay. هو من فلوريدا وجا وعايش هنا معانا. ما شاء الله، يعني تجمع جميل وحلو. والله يا رب يديم المحبة والخير على الناس يا رب، اللهم آمين. حبايبنا أهلا وسهلا. وهي الشوربة هاي الليبية، شوربة تركية وشوربة هندية، ونوعيات الأكل طبعا مختلط. شوف نوعياتها Spanish. ما شاء الله الدكتور توقير عنده عيادة خاصة ما شاء الله له. ناخذكم على عيادة واعطيكم جولة ان شاء الله بعيادته الاسبوع القادم توفيق الله عز وجل. لنا عوده. ما شاء الله، هاي امامنا حكيت لكم فرجيتكم اياه قبل شوي، الله يرحمه. امام، انت من وين من مصر يا امام؟ من وين من مصر؟ ما شاء الله. والله ما بين القاهرة والشرقية. ما شاء الله، الله يحفظكم يا رب. نرجع لكم. الآن إحنا صلينا العشاء وبنستعد إن شاء الله صلاة التراويح، زي ما حكينا لكم اليوم السبت. اجتماعنا في شهر رمضان المبارك للجالية العربية والإسلامية. هنا بنجتمع في المسجد كل يوم السبت وبنفطر مع بعض ونقضي اليوم مع بعض. هاي جانب من اللي صلوا الآن، اللي صلوا العشاء، وزي ما حكينا لكم من كافة الجنسيات موجودة. عبد الملك. We only have 4 minutes إن شاء الله for صلاة. عبد الملك هذا اخونا حكينا من كشمير. عبد الملك من المغرب ما شاء الله. من وين من المغرب يا عبد الملك؟ كازابلانكا. كازابلانكا، ما شاء الله. أيوة. ما شاء الله عليهم. هذا عم، هذا إرم ما شاء الله، ووالده الله يحفظه أبو محمد. إرم من وين يا إرم أنت ما شاء الله؟ كردستان. من كردستان العراق، ما شاء الله. من وين من كردستان يا ابن أربيل؟ سليمانية. سليمانية، سليمانية. الله يحفظ سليمانية وأهلها يا رب. الله يحفظكم ويطول بعمركم. وأخونا الدكتور خالد ما شاء الله. من وين مصري يا؟ من بني سويف، والنعم فيك والله ما شاء الله. فهيك بنعطيكم جانب من الناس الموجودين الآن والحضور من سوريا كمان هنا، من الأردن، فلسطين. شايفين الحضور ما شاء الله. طيب هي من حكينا اخونا ابو بكر من المغرب، من الجزائر ما شاء الله. الشيخ عمر من حفظة كتاب الله عز وجل. شيخ عمر من وين؟ من ليبيا ما شاء الله. من اي منطقة؟ مصراتة ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا. ابو بكر من وين؟ من ليبيا ما شاء الله. طرابلس. من طرابلس والنعم فيك. بنغازي ما شاء الله. اخواننا الليبيين ما شاء الله. وهي حسن ما شاء الله. حسن من وين من ليبيا ما شاء الله؟ من اي منطقة؟ من الجنوب. الله يحفظكم ويحفظ ليبيا يا رب وشعب ليبيا يا رب، اللهم امين. فهيك اخذنا لكم جولة سريعة على الناس الموجودين. مهدي، مهدي، which part from Iran you are? مهدي، مهدي from Iran ما شاء الله. Which part? اصفهان. اصفهان، ها؟ ما شاء الله. شايفين الحضور، حضور طيب والكل مبسوط وما شاء الله ومرتاح. Brother, you are from India, yes? No, no, I'm from California, but technically, like my mom's from Afghanistan, my dad's from Pakistan. ما شاء الله، افغانستان، باكستان، ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. The guy behind the camera makes sure I'm fed every day. الله يحفظك، يبارك بعمرك يا رب، الله يحفظكم يا رب. ما شاء الله، هي المسجد الان نظفناه تقريبا، جهزنا كل شيء ومستعدين ان شاء الله صلاة التراويح، وبعد ذلك بنروح ان شاء الله. شايفين الحضور كيف، السيارات، اللهم صل على سيدنا محمد. يعني الحضور ما شاء الله طيب، ما في حتى مكان يصفوا فيه السيارات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. حضور جدا طيب. اخونا عرفات هي بيتكلم على التلفون، الله يحفظه ما شاء الله. سعيد, are you leaving? سعيد always. سعيد, where is بلال؟ بلال still. كنت افرجيكم اخونا بلال اللي بدير باله على المسجد وعلى نظافة المسجد، ما شاء الله عليه، من الشباب الطيبة. مش عارف مين يلاقيه بلال. هاي توقير ما شاء الله. خلي انا طب ما دام هيك يا شباب ننهي كلامنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه، ولنا عودة إن شاء الله.